اهلا بكم الناس الكل ومرحبا بكم في قناتكم زودياك تيك. اليوم شباب عدنا لكم شرح مزيان برشا. الشرح هذايا من اقوى الشروحات اللي باش تكون موجودة في الانترنت بكل صراحة. اليوم برشا ناس تحب تعمل compte bêta وتحب تربح منه خويا من خلال المشاهدات، ولكن يقولوا له اعمل VPN ولا شو برنامج من الانترنت، ولا يلزمك كمبيوتر، ولا يلزمك شخص من برا، ويلزمك جيميل من برا، معناها يكون فرنسا ويكون اي دولة اخرى، ولا numéro téléphone. انت اليوم تنجم تعمل في اقل من دقيقة ال compte ساعة ما يتبانلكش وما يصير حتى مشكلة. بتشوفوا على عينيكم كل شيء خطوة بخطوة. بالله تنسوش شباب هيك ال partage، لانه بالحق باش ترحموا لي على والدي وتخدموا على روحك خويا وجوك باهي. نمشي خويا الهاتف نتاعنا او قدامنا ونشرح كل شيء بالتفصيل. هوني عندنا تيك توك نتاعنا عادي ما فيش هو ميزة بيتا، ما نجموش نربحوا المشاهدات، ولكن هاك تشوف. 1 2 3. نمشي خويا هوني ال compte نتاعنا 3 نقاط للفوق، 3 شروط للفوق. نمشي هوني باش نشوف ال compte نتاعنا بيتا ولا ماهوش بيتا، صح باش كل شيء يكون مريقل. باهي شباب نمشيو 3 شروط الفوقانيين. باهي شباب هوني ال compte نتاعنا compte عادي، يعني ما نربحوش من المشاهدات، نربحو كان اذا نعملو live معناها ويدخلوا لنا معناها كادوات. احنا ما حشتناش بهذوك، حشتنا نهبطو فيديوهات ونربحو معناها من خلال المشاهدات فقط. نخرجو خويا عن روحنا جملة هوني. تو باش نعمل compte bêta، شو كيفاش؟ لا VPN لا برنامج لا حتى شيء، لا compte لا numéro من برا لا حتى شيء. نشوفو مسألة، نمشيو لجوجل محرك البحث، نمشيو 3 نقاط للفوق هوني، ها ساهلة برشا. نمشي هوني من privé هوني باش نحلو navigateur اخر معناها مشغل اخر يكون مخفي. هوني كنا هون نجيو هوني خانة البحث نكتبو جيميل، نحط روحنا جيميل. ها خطوة سهلة برشا، تمشي لأول كلمة هوني باش نعمل compte جيميل. شوفوا مثلا خطوات سهلة بسيطة حاجة، تحط الاسم نتاعك انت، شنو باش تحط؟ نحطو اي اسم، معلش اعطيني اي اسم، المهم اعطيني نعمل لكم compte باش الناس الكل تفهم. ها كاكا، شكون ما يعرفش كاكا؟ ريكاردو كاكا. حط date de naissance، date de naissance، اعطيني المهم نوريكم برك. يعني ديما عمرك أكثر من 18 سنة. suivant ساهل، العملية بسيطة برشا. نعملو هكا جاية لعينيكم حتى هكا، نتعداو على رواحنا عادي. هوني نعملو mot de passe هكا، تو جاونا باهي. عملنا الجيميل نتاعنا كيما شفتو شباب. هوني نعطو الغاء ما عندناش. هوني نجيو نعملو copier للعد نتاعنا الايميل نتاعنا. سامحونا على الصورة كان ماهيش واضحة، هاي وضحت الصورة. يعني شوفوا مسألة بالحق، شوفوا مسألة حاجة مزيانة برشا، لا VPN لا برامج لا ما نعرفش شنو، ولا كود من برا ولا فلوس، امورك مريقلة خويا. كان ما عجبكش الفيديو وريت الفيديو يا ريت تعمل تبع الخطوات هذو وما نجحتش معاك الطريقة خويا، ارجع نحي l'abonné وارجع نحي ال like، وكان عملت تعليق يا خويا نحي زاد وما عادش تبعنا خويا. باهي ساهل برشا، ما نمشوش لهنا oublier نزيدو ندخلو جيميل application، لا نمشيو لهذه، هاي ريتها، هاي version web، هاي ريتها، نزومي لكم معناها هايك نشعل لكم التليفون. هوني هاي الكلمة هذه هوب هاكا هو، تعمل حتى شي تو نركح لكم الدنيا الكل. باهي نخرج على روحنا الجملة، نمشيو لل paramètres خويا نتاع التليفون ونمشيو لتيك توك، يعني تطبيق تيك توك. شنو باش نعملو هنا؟ تطبيق تيك توك نحو ال données la cache، خاطر كان معناها كان فيه مسجل اللي هو بال ID التونسي ولا ID اي دولة اخرى اللي ما تشتغلش معناها بالميزة البيتا. نمشيو application هوني هوب نكتبو تيك توك. نجيو هوني stockage ونعملو donner la cache، فسخ كل شيء، عبارة تيك توك من الاول وجديد. باش تعمل معناها تيك توك من الاول وجديد، تفسخ، لازم تعمل donner la cache. ركز في هذه. هاك رجع صفر، عبارة مازلك هبطته جديد، معناها شريت تليفون جديد وهبطت تيك توك جديد. نخرج الجملة. هاكا نشوف عبارة تيك توك جديد. ها باش يقول، باش يوريك انا كيفاش تتعلم تحل التيك توك. ها ريته، عبارة قاعد يعلم فينا معناها. ركزوا معنا شباب، الساعة مازال خطوات، مازالت راهي الخطوات المهمة مازالت راه. ركزوا معنا خطوة أخرى مهمة ساهل في حد شيء. هون تجي باش تعمل compte profil نتاعك تنزل. ركزوا معنا هوني. باهي شوفوا هوني شباب، ركزوا معنا. أنا في تونس، أنا باش نحط الدولة التونسية. هوني شنو تتعامل؟ هوني تكليك على الدولة نتاعك اللي تونسية، ما تحطش تونس، ما تحطش الدولة نتاعك أنت، تحط فرنسا. فرنسا اللي فيها VPN وفيها سامحوني مش VPN، البيتا خير معناها. هاي فرنسا، اخترنا فرنسا. هنا لازمك تبدل الدولة نتاعك، تحط الدولة اللي هي فيها البيتا كيما كندا، أمريكا، زادوا البرازيل زادة، واسبانيا والمهم. حطينا فرنسا، ساهل برشا. نجي هوني باش نعمل compte جديد، hop là. نشرح لكم كل شيء بالساهل، نحب نحكي معاكم عادي، نتصرف عادي باش الناس الكل تفهم. الجيميل اللي عملناه هذاك نجي نضيفو لهنا. ضفنا الجيميل خويا، نجيو هنا نعملو mot de passe. C'est bon، قيدنا ال mot de passe نتاعنا. نجي هون نحط date de naissance نتاعنا اس بالصحيح، لانه بعد باش يطلب عليك الهوية نتاعك باش تجبد فلوسك. ركز معنا، حط date de naissance نتاعك الصحيحة، لانه بعد باش يطلب عليك البطاقة الهوية نتاعك باش نجم تسحب فلوسك. ركز معنا في الخطوة هذه. ديما عمرك أكثر من 18 سنة. أنا باش نحط عادي معناتها باش نجيش نوري فيكم. C'est bon، تحل معنا ال compte وجونا باهي خويا. خلينا نمشيو تو ثلاثة شروط فوقانيين ونوريكم البطاقة. أنا نفعلو هذه. أنت لست روبوت خويا، مش روبوت هاكا. C'est bon، تجي وأنت تختار اسم ال compte نتاعك. اختار اسم ال compte نتاعك شنو تحب تسمي، هذيك حاجة وما تخصنيش، على كيفك أنت تسمي تحب عليه. كما شفتوا شباب قمنا بإضافة الاسم نتاعنا اللي نحبوا عليه احنا. شوفوا شباب هوني الميزة طلعت لنا، معناها تنجم تدخل من ما اسمه، من تدخل أشخاص باش يدخلوا معناها من خلالك أنت ويحملوا التيك توك. ترى برشا ناس كلها عندها تيك توك، معناها حاجة عادية. هنا باش تعرف اللي عندي compte bêta، معناها حاجة تفرحك كما تطلع لك هذيك، عارف اللي عندك compte bêta. نمشيو profil نتاعنا، نمشيو ال compte bêta نتاعنا خويا اللي عملناها هاكا، الاسم ها compte جديد، أكثرش من هكا. هاي خطوات خويا ساهل، تابع الفيديو والله تستفيد خويا. لا برامج لا VPN لا مشاكل خويا، تدخل فيها روحك ولا فلوس ولا حتى شي، وجوبك باهي خويا. ها نمشي 3 شروط لوطانيين، ندخلو هوني نلقو خويا عندنا البرنامج خويا نتاعنا موجود خويا، ال compte bêta عندنا موجود. ها كي ما كثرش من هكا خويا، ما كثرش من هكا خويا. هاي العملية ساهلة ما تسحق حتى شي، امورك مريقلة. هبط فيديوهات على روحك وخدم على روحك خويا وجوك باهي. هاي programme. خويا كثرش من هكا، امورنا مريقلة خويا. بالله max partage للناس الكل، خلي الناس الكل تستفاد، خلي الناس الكل بالله تعمل compte bêta خويا وترتاح. كثرش من هكا، امورك مريقلة. هاكا الجيميل عندك، حافظ الجيميل نتاعك، جوك باهي. ها كيما شفت الشروط هوني، ماك تعرفوهم الشروط، normal ما عندوش فكرة. الشروط لازم يكون 10000 follow و 100000 فيديو في آخر 30 يوم، لا تجيبهم، هكاك تجيبهم وعمرك أكثر من 18 سنة. ساهل العملية وكا، وهبط على روحك خويا فيديوهات وخدم على روحك خويا، ربي يعينك خويا. ما تنساش بالله partage و like وتعليق و commentaire وكل شيء خويا، نديش عليكم خويا. أسمع جاوك وحبيت نفرحكم هكاو. ما عليك نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.